قال الله تعالى في كتابه الحكيم: قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. فعلا شعبي العزيز جاء الحق وتبين الحق وعصعص الحق، وفي إمكاني أن أزيدك وأزيدك من المترادفات في شأن الحق والعلو كلمته وسمو درجته. واليوم ظهر الحق والحمد لله، والحق يعلو ولا يعلى عليه، والقضايا العادلة تنتصر دائما. قال تعالى: وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. صدق الله العظيم.